في يوم من الأيام شاب صغير بيجري من بلده خايف لوحده، مش عارف يروح فين. ده سيدنا موسى عليه السلام، بيسيب مصر بعد ما وقع في مشكلة. ماشي في الصحراء من غير طريق، من غير فلوس، من غير أكل، من غير مأوى. أقوى حالة غربة ممكن تتخيلها. لكن القرآن بيقول لنا الحقيقة، الغربة دي مش عقاب، الغربة دي إعداد واستعداد. سيدنا موسى في مدين اتعلم التوكل الحقيقي. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اتعلم الشجاعة، دافع عن البنتين ضد الرعاة. اتعلم المسؤولية، اشتغل 8 سنين عشان يتجوز. اكتسب عيلة جديدة وحياة جديدة، كل ده وهو غريب لوحده بعيد عن أهله. ليه بنخاف من الغربة؟ عشان بنشوفها وحدة وقلة صحاب، صعوبة وتحديات، معاناة وبعد عن الأهل. والقرآن بيقول لنا انظروا لسيدنا موسى، الغربة كانت أكتر مرحلة نضج في حياته. ازاي نغير نظرتنا للغربة؟ رقم 1، شوفها فرصة مش عقاب. الغربة بتعلمك اعتماد على النفس. رقم 2، اكتشف نفسك من جديد. لما تبقى بعيد عن اللي يعرفوك هتعرف انت مين. رقم 3، ابني مهارات جديدة. سيدنا موسى اتعلم رعي الغنم واشتغل واتجوز. رقم 4، استعد للعودة. الغربة مش للأبد. سيدنا موسى رجع مصر أقوى رجل. الغربة مش معناها إنك وحيد، معناها إنك في مرحلة تدريب مكثف من ربنا. سيدنا موسى كان بيقول في مدين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. وبعد 10 سنين رجع يقول لفرعون إني رسول من رب العالمين. الغربة هي اللي حولته من خايف لرسول. فهي اللي حاسس إنك غريب، ويلي شايف إنك وحيد، يلي متخوف من المستقبل. ربنا بيعدك في الغربة عشان يرجعك أقوى وأصلب وأقدر. ما تخافوش من الغربة، خافوا بس من إنكم ما تستغلوهاش صح.